السلام عليكم. الحلقه اللي فاتت تكلمنا على انواع لي زاباري فوتو وكيفاش نختاروا الكاميرا اللي تناسب كل واحد فينا. هذه الحلقه غادي نهضروا شويه على العدسات والاهميه ديالها وكيفاش نختاروا اللي يناسبنا ما بين المئات اللي كاينين في السوق. الهدف ماشي هو نقول لك هذا لوبجيكتيف ولا هذا لوبجيكتيف، ولكن الهدف هو نوضح لك الانواع ديالها كومسا انت تقدر تختار على حساب بوزوان ديالك وعلى حساب البيدجي اللي عندك. كاين جوج ديال الاقسام في لي زوبجيكتيف، كاين لي زوبجيكتيف فيكس وكاين لي زوبجيكتيف فاريابل او لا لي زوم. لي زوبجيكتيف فيكس ما فيهمش لاباك ديال الزوم، دونك ما كايناش لا بوسيبيليتي كيفاش تزومي، وكيكون افيشي فيهم رقم واحد. لي زوبجيكتيف زوم مفهومين مسميتهم، يعني ممكن تزومي وتيكون افيشي فيهم جوج ديال الارقام، وكل صنف من الاصناف عنده ايجابيات وسلبيات ديالو، وهذا الشيء غادي نشوفوه دابا. نبداو بالصنف الاول واللي هو لي زوبجيكتيف فيكس. الايجابيات ديال هذا الصنف خفاف في الوزن ديالهم حيت الداخل ديالهم نقص ميكانيزمات. لافونتاج الثاني هو ان الضياف كتوصل لوفيرتور ديالو حتى 1 8 1 4 اي 1 2، صافو دير كيدخل بزاف ديال الضوء الكاميرا وبالتالي كنحصلوا على ايماج اكثر اضاءه، سورتو الا تحطينا في شي سيتوياسيون ما عوالينش عليها في شي انتيريور ولا نوي وما عندناش اسي دو لوميير. وفي الحقيقه هذا لافونتاج يخليني انا شخصيا يكون معايا ديما لوبجيكتيف 50 كورقه رابحه نستعملها وقت ما وقفت عليها. وهذه نصيحتي لاي واحد سواء مبتدئ او محترف يكون عنده هذا لوبجيكتيف اللي رابور كاليتي بري جميل جدا. مثلا الا كنتي كتخدم بالكانون والبيدجي ديالك على قد الحال، فانا ننصحك تاخذ 50 1.8 اللي الثمن ديالو 1200 درهم تقريبا، او لا 50 1.4 واخا الدوبل ديالو في الثمن ولكن يستاهل. كاين عاوتاني 50 1.2 لكن هذا كيجيني باسل حيت غالي بزاف فايت 8000 درهم. ما بين الايجابيات عاوتاني ديال لي زوبجيكتيف فيكس هي البيكي ديالهم افضل بكثير من البيكي ديال لي زوم. اما السلبيه الوحيده اللي عند لي زوبجيكتيف فيكس هي بيان سور انك ما تقدرش تزومي، دونك فين ما احتاجيتي شي فالور دو بلون خصك تقرب او تبعد، وهذا الشيء امبوسيبل في بعض الاحيان. او لا يكون عندك بزاف ديال العدسات بدي فالور مختلفين، كمثلا يكون عندك 16 24 50 85 135 الى غير ذلك. ندوزو للصنف الثاني واللي هو لي زوم. فاول افونتاج واهم افونتاج هو انه بوليفالون، يعني ممكن تزومي بلا ما ديبلاصا وتاخذ لا فالور دو بلون اللي بغيتي وانت في بلاصتك. السؤال اللي تقدر تسولني هو شنو هما هاد لي فوكال اللي كاينين وشنو الفرق بيناتهم؟ واخا خليك معايا. غادي نبداو بلي زوبجيكتيف اللي فيهم اقل من 120 ملم واللي كيتسموا لي غرون طونغل، يعني الزاويه اللي كتاخذ بها الصوره كبيره بزاف، بحال 16 35 في الكانون او 14 24 في النيكون. تقدر تستعمل هذا النوع من لي زوبجيكتيف الا بغيتي تصور المناظر الطبيعيه، او لا مثلا الا كنتي باغي تصور شي بنايه كبيره وما عندكش الريكول، يعني ما عندكش فين تزيد ترجع للور باش تاخذ هذه البنايه كلها، فما عليك غير بهذا النوع هو يقضي لك الغرض. اما لي زوبجيكتيف اللي لا فالور ديالهم كتكون ما بين 35 و 85 ملم فهما كيتسموا بلي زوبجيكتيف ستاندار، وهذا النوع تقدر تخدم به في لي بورتري في الكوليونير، وفي الحقيقه كيتستعمل بزاف حيت هو اللي قريب من الزاويه اللي كتشوف بها العين البشريه، داكشي باش سموه ستاندار. ونصح لي الله باغي يشري يبدا بهذا النوع. فمثلا الا كانت عندك كانون فكاين 24 70 اف 4 وكاين 24 70 اف 2.8، الفرق هو الجيب. ندوزو للنوع الثالث اللي هو لي تيليزوبجيكتيف اللي كتبدا لا فالور ديالو من 100 ملم فما فوق. هذا النوع كيتستعمل في السبور في لي سين واللي عنده مع الصور ديال العصافير والحيوانات اون جينيرال، يعني لاي حاجه بعيده وما يمكنلكش تقرب ليها. وفي بعض الاحيان كيتستعملوا حتى في لي بورتري، كاين 70 200 وكاين 70 300 وكاين 100 400، كاين بزاف. وهنا كل ما زدتي الفلوس كل ما خديتي الحاجه المزيانه كتبقى ديما الميزانيه ديالك هي اللي كتحكم. اما السلبيات فاول حاجه كيكونوا تقال بارابور لي زوبجيكتيف فيكس حيت زايد فيهم كيف ما قلنا الميكانيزم ديال الزوم. ثاني حاجه هو لوفيرتور ماكسيمال الضياف هي 4 و 2.8 اي ماشي بحال لي زوبجيكتيف فيكس اللي قلنا كتوصل لوفيرتور ديالهم لحتى 1.2. للاشاره فقط هذا الرقم كيكون مكتوب سواء في لاباك ديال الزوم سواء القدام سواء فيهم بجوج، وكيكون رقم واحد في لي زوبجيكتيف بروفيسيونيل. اما لي زوبجيكتيف اونتري د غام فغالبا ما كيكون افيشي فيهم جوج من هاد الارقام ماشي رقم واحد. باغ اكزومبل لوبجيكتيف 18 55 في نيكون كيكون مكتوب 3.5 و 5.6
يعني لوفيرتور ماكسيمال لوبجيكتيف هي 3 5 الا كنتي لارج و 5 6 الا زوميتي ماكس. هادشي كيخلينا نفهموا بلي لوفيرتور هنايا هي اوفيرتور فاريابل واللي هي حاجه سلبيه. سي بور سا كتلقى هاد النوع من لي زوبجيكتيف رخاص. وعلى بحال هاد الاختلافات باش كتلقى فرق كبير ما بين الاثمنه ما بين لي زوبجيكتيف بروفيسيونيل اي لي زوبجيكتيف اونتري دو غام. عرفنا دابا لي زوبجيكتيف فيكس اي لي زوم شنو هما الايجابيات والسلبيات ديالهم. هاد المعلومات كنظن انها كافيك باش تعرف اش تختار، لكن الا زدتي صبرتي معايا شويه غادي نزيد نعطيك دي زاستيوس باش تقدر تميز وما تصيدش فاش تبغي تاخذ اوبجيكتيف. وخليك معايا صافي. كاينه واحد العلاقه ما بين الكابتور والاوبجيكتيف. فإلا كانت عندك اباري فيها كابتور صغير كا بي اس سي او لا سوبر 35 فخاصك اوتوماتيكمون تقلب على اوبجيكتيف بيتي فورما. كيفاش نعرف لوبجيكتيف غران فورما من لوبجيكتيف بيتي فورما؟ هذا هو السؤال اللي بغيتي تقول لي ياك. واخا الجواب هو كاين بزاف ديال الحوايج باش تقدر تعرف، بيناتهم واحد لي زابغيفياسيون. جميع الشركات المصنعين كيديروا ارقام وحروف مختصرين في المنتوجات ديالهم، واللي مهم بزاف نعرفوا اش كيعنيو باش نوليو نميزو نعرفوا الفرق غير بدوك الارقام. هاد لي زابغيفياسيون مختلفين وكثار وكيختلفوا من شركه لشركه اخرى. وفي هاد الحاله مثلا غادي نلقاو العدسات ديال شركه نيكون مكتوب فيهم دي اكس، اللي كتعني كو هاد النوع ديال العدسات هما عدسات بوتي فورما. وفي الكانون كنلقاوهم دايرين اف اكس. اما لي زوبجيكتيف غران فورما فكنلقاوهم مثلا في الكانون كيعبروا عليها بواحد ال، في السوني كنلقاو جي، في لي زوبجيكتيف سيغما كنلقاو او اس الى غير ذلك. غادي نخلي لكم واحد طابلو اختاريت لكم فيه اهم لي زابغيفياسيون اللي دايره شركه سيغما سوني كانون نيكون وتامرون، تقدروا تستعنوا به لانه غادي يفيدكم مزيان. ثاني حاجه تقدر تعرف لوبجيكتيف غران فورما و بوتي فورما غير بالمقارنه. فكيف ما كتشاهدوا هاد الصوره واحد كبر من الاخر. واحد السؤال غادي يقدر يطيح لك في بالك، اش غادي يطرى الا استعملت مثلا اوبجيكتيف بوتي فورما مع كاميرا عندها كابتور كبير؟ واش ما غاديش تخدم؟ الجواب هو كالتالي. لي كاميرا اللي فيها كابتور صغير كا بي اس سي او لا سوبر 35 اللي درتي فيها اوبجيكتيف غران فورما فغادي تكروبا لك ليماج، يعني غادي تولي الصوره بحالها زوميتي فيها شويه. مثلا الا درتي 16 ملم وبغيتي ان فالور اللي تكون كبيره بزاف ما غاديش تعطيك 16 ملم بل غادي تعطيك 24 ملم وغادي تولي عندك فالور بلو سيري. وهنا كاينه واحد المعادله باش تعرف شحال بالضبط غادي تعطيك الا شي نهار طحتي في هذه الحاله. في شركه كانون كنضربوا لا فالور اللي عندنا ديال لوبجيكتيف في 1.6 والنيكون في 1.5. مثلا الا كنا خدامين بكاميرا اونتري دو غام فيها كابتور صغير كنيكون دي 3200 ودرنا فيها اوبجيكتيف 50 ملم غران فورما فغادي نديرو 50 فوا 1.5 كتعطينا 75، دونك كنحصلوا على 75 ملم. لكن ردوا البال العكس غير صحيح. الا خدمنا باوبجيكتيف بوتي فورما مع اباري غران فورما فغادي نحصلوا على النوار في جنب. بالنسبه للعشاق ديال لا ماكرو فوتوغرافي كاين بزاف ديال العدسات اللي خارجين خصيصا لهذا النوع من التصوير، واشهرهم 100 ماكرو في الكانون و 85 في النيكون. بالنسبه للنيكون كيسميوه ميكرو واللي كتعني لا ميم شوز. تكبير الحاجه على الحجم ديالها الطبيعي. هذا النوع من التصوير في الحقيقه ممتع، تقدروا تبحثوا عليه اكثر باش تعشقوه اكثر. نتمنى هذه الحلقه تكون نفعتك شويه، ونتمنى ما نكونش ضيعت لك وقتك، وبالتشجيعات ديالكم غادي نقدروا نزيدوا نوجدوا حلقات اخرى ان شاء الله. اللي عنده شي سؤال او لا شي معلومه اخرى يقدر يفيدنا بها ما يبخلش علينا، وقبل ما يكتبها في كومونتير يدير واحد جيم ويدق الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. الى اللقاء.